السلام عليكم ولاد بلادي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ماذا بكم خوتي الجزائريين تبارطاجيو هذا الفيديو ال maximum. علاش؟ لانه فيها مفاجاة لخوتنا الجزائريين. طبعا كاين عرض قدم لنا من طرف جمعية Réseau solidaire et citoyen algérien.com. راهم يمدوا 100 تذكره يوم السبت، 100 تذكرة يوم السبت، لكن بشرط واحد فقط. الشرط وش هو؟ الشرط أنه تلبس تقليدي هذاك اليوم، سواء امرأة أو رجل، برنوس، القندورة الجزائرية، كذا، يعني كل ما هو جزائري مقبول. ماذا بكم، راني درت لكم الاسم هنا تاع الجمعية. الشخص راهو نميلي عبد القادر، سيد نميلي عبد القادر. ماذا بكم تبارطاجيو لنا هذا الفيديو ال maximum خاوتنا باش كامل الناس تستفاد. هو العرض il est symbolique. على بالنا خوتي الجزائريين نتوما ماكش تسناو في عرض مثل هذا باش نتوما تجيو المعرض باريس كيما جيتو déjà من قبل، لكن انا اهديك تذكره وانت تهديني عرض. هذه هي. ماذا بينا خوتي الجزائريين يجيونا باللباس التقليدي. كونتاكتيوني الناس pour les billets، عندنا 100 بطاقة، 100 بطاقة. دوك نحط لكم الرقم نتاع السيد ونحط لكم الاسم تاعو. ماذا بكم باش ديروا الحجز. فاذا كل ما هو جزائري خوتي، بالك تروح تلبسوا تاع الباكستان ولا تاع الهند ولا تقول لي انا لبست تقليدي، لا لا، انت جزائري البس جزائري. بلادك قارة الله يبارك، عندك واش تلبس. القفاطن، النساء كذلك القفاطن، جبة قبايل، البلوزة الوهرانية، شدة المسانية، الردة، عندك الكراكو، عندك القويط، عندك البدرون، عندك قفطان القرنفلة، عندكم قندور تاع النابة، عندكم جبة فرقاني. كاين بزاف خاوتي، كاين النايلي، كاين اللباس تاع التوارق، كاين في الصحراء. يا ودي خاوتي، في الصحراء déjà كي تروحوا تتبحروا في الصحراء، كي تروحوا باش تلبسوا تشوفوا التقاليد اللي عندهم هما تتشوكاو. ما ماشي كامل، كاين بزاف امور ماناش عارفينهم. فماذا بكم خاوتي العزاز، انا مانيش نذكر كل المناطق، ما تزعفوش علينا خوتي اللي ما ذكرناش، والشاويه كذلك. ارواحوا وريونا اللباس التقليدي الجزائري. تحياتي خوتي العزاز، هذه امانه لكم، بارطاجيوها le maximum. 100 تذكره لكن بشرط واحد، يوم السبت بشرط واحد، انك تلبس جزائري، البس لباس تقليدي جزائري. هكذا نقولوا لهم ديروا كيما انا، يا لو كان مرة في السيمانه، خطره في العام. تحياتي.